أمطار الخير تبارك الله ما شاء الله تبارك الله، أمطار قوية الآن. الحمد لله على هذه النعمة عبد الله سبحانه وتعالى. الله يرحمنا على قد نفع. الأرض كانت مكتظة فعلا بالمياه، الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الله يرحمنا الله يرحمنا ويرحم جميع المسلمين. يا ليتني أستطيع أن أعبر لكم عن شعوري بهذا الجو الرائع الخيالي. والله تعم هذه الأمطار جميع أنحاء الأرض بدون استثناء. سبحان الله، اللهم لك الحمد، ربي كبير الحمد لله، والفيض ديالو لا ينتهي، خزائن الرحمة لا تنتهي. حنا اللي خصنا نردوا بالنا مزيان. اللهم لك الحمد. أشجار البرتقال المر، البرتقال المر في هذه الوقت من السنة يكون بكثرة. هذه الشجرة تثمر ثمرة البرتقال المر والزهور، كيعملوه في أتاي، كيعدلو منو المزهر. أترككم مع هذه اللحظات الجميلة وهذا الجو الرائع. يا سلام، هلا الخوت تبارك الله عليكم، إلى لقاء آخر، فرصة أخرى إن شاء الله.